الواي بروتين، الماس جينر، الكرياتين، الكارنيتين، السي ال ا، ملتي فيتامين، بي سي ا، الاو ا ا، الزنك، الجلوتامين، اوميغا 3. المهم معكم صابون فيتنس بالدارجه، وفي هذه الحلقه هذه غادي نهضروا على هاد المكملات وبزاف ديال المكملات حاجه حاجه، وغادي نقول لكم شنو كيقول فيهم العلم، وغادي نقول لكم الراي ديالي الشخصي. خليكم معايا. اول حاجه في هذا الفيديو فانا ما غنصح حتى شركه، وما كنصح ديما بالتشاركه، فكيبقى الاختيار ديال الشركه ليكم نتوما على حسب الشركه اللي كترتاحوا لها، على حسب المنتوج اللي كترتاحوا ليه. وكما كنت وريت في الفيديو اللي قبل كيفاش نتاكد من السلامه والجوده ديال داك المنتوج ديال ديك الشركه. غنبداو دابا بالواي. الواي هو واحد المكمل غذائي اللي الخدمه ديالو الوحيده هو انه يعطيني واحد البروتين كامل بحال اللي كاين في الدجاج ولا اللحم. غير الواي فهو واحد البروتين سريع الهضم والامتصاص، داكشي علاش كتلقاو ان الناس كيشربوه مور الحصه الرياضيه ولا من بعد واحد الفتره طويله بدون اكل. الا لقيتوا انكم ما قادرينش تدخلوا ما يكفي من البروتينات في اليوم، فهنا الواي كيجي وكيقدم ليا بزاف ديال الحلول. والواي فيها 3 ديال الانواع. فعندي الكونسنتريت وهي اللي موجوده ورخيصه، وكيكون فيها نسبه عاليه ديال البروتين، ولكن كيكون فيها مازال السكريات ديال الحليب اللي هما اللاكتوز، يكون فيها واحد شويه ديال الدهون. والكاتيجوري الاخرى ديال الواي اللي هي الايسوليت، اللي كيشدوا هذيك الكونسنتريت وكيحيدوا منها الدهون وكيحيدوا منها داك اللاكتوز، ولكن كيبقى واحد شويه مازال. والكاتيجوري الثالثه اللي هي الهيدروليسيت، واللي هي كيشدوا ديك الايسوليت وكيزيدوا لها واحد الانزيمات باش كتسهل على الهضم والامتصاص، فكتولي رابيد، اي قل من نص ساعه كنشربها دغيا كتبدا تدخل للدم. الحكم ديالي بالنسبه للواي هو ان مفيده بالنسبه للجسم بطبيعه الحال، حيت كتعاوني اني نكمل داكشي اللي خاصني من البروتين. ولكن الا كنت كنقدر نجيب كاع داكشي اللي خاصني من الماكله العاديه فما غنحتاجش الواي بطبيعه الحال. واللي كنصح بها هي الكونسنتريت، حيت رخيصه، وحيت بطبيعه الحال هذاك شويه ديال اللاكتوز وداك شويه ديال الدهون فما غيديروش ليا مشاكل في النظام الغذائي ديالي كامل، من غير الا كان عندي واحد المشكل في الهضم ديال اللاكتوز فحنا ناخذ الايسوليت ولا نجرب الهيدروليسيت كذلك. فالاغلبيه الناس اللي كياخذوا الواي ايسوليت ولا الواي هيدروليسيت هما دوك لي زاتليت اللي تيكونوا في النيفو العالي وتيكونوا في لافاز الاخرى ديال بريباراسيون لي كومبيتيسيون. اما دوك الناس اللي كياخذوا الايسوليت ولا الهيدروليسيت ويخلطوها بالحليب ما عندي ما نقول لكم. ندوزو دابا للمكمل الثاني اللي هو الكازيين. الكازيين واحد البروتين كامل بحال الواي، غير الفرق ما بيناتهم هو ان الكازيين بطيء الامتصاص بدرجه كبيره، حيت كيكون خاطر بطبعه، فبحال الجبن ولا الرايب، فداك الكازيين هو اللي كيعطيهم هذيك الماده اللي كتختر بحال الشكل ديال الجيلاتين. المهم كما قلت الكازيين تا هو واحد البروتين اللي كامل، والناس كياخذوه ملي كيعرفوا راسهم انهم ما غياكلوش لواحد المده طويله، اي انهم غادي يصوموا لواحد المده طويله سواء نعاس ولا خارجين ولا المهم ما يقدروش ياكلوا لاي ظروف، فكياخذوا الكازيين باش يبقى الجسم ديالهم كياخذ البروتين لمده طويله. الحكم ديالي بطبيعه الحال فالكازيين كماده هي مزيانه، ولكن ما كنشوفش انني نشريها كمكمل. علاش؟ حيت بطبيعه الحال الحليب الاغلبيه ديالو كازيين، ف 80% ديال البروتينات اللي في الحليب هي كازيين، وبالتالي فيترو ديال الحليب غادي يعطيني 24 غرام ديال الكازيين. ندوزو دابا المكمل الغذائي الثالث اللي هو البي سي اي البرانش تشين امينو اسيدز، اللي هما 3 ديال الاحماض الامينيه من 9 الاحماض الامينيه الاساسيه اللي هما الاي اي او الاسنشال امينو اسيدز. وتسموا اسنشال او اساسيه حيت الجسم ديالي ما كيقدرش يصاوبهم، بل خصو ضروري يجيبهم بالماكله. هاد البي سي اي 3 ديال الاحماض الامينيه اللي هما الفالين، الايزوليسين واللويسين، فهما كيتدخلوا مباشره في العضله، وتا هاد البي سي اي فهما سريعين الهضم والامتصاص. المهم الدور ديالو كيقولوا انه كيسينيالي واحد الامطور اللي بدوره كيسينيالي العضله انها تزيد الام بي اس، اي الماسل بروتين سينثيسيس، اي تخلق البروتينات في العضله. وكيقول لك انه بطبيعه الحال ملي كترادي كيزيد الاستشفاء. وهذا الشيء بطبيعه الحال كيبقى غير نظري، حيت لقاو بانه واخا كيطلع هذاك الامطور ماشي بالضروره غادي يطلع الام بي اس في العضله. ولنفترض حنا كاع ان الامطور ملي كيطلع فتا الام بي اس كيطلع، فراه الاو ا او الاي اي فيهم البي سي اي، والواي فيه الاي اي اللي فيهم البي سي اي. المهم نشوفوا دابا التطبيق يخلينا من نظري. فكاينه واحد الدراسه اللي لقات باللي ان الناس اللي خداو الواي زائد الكازيين كبروا
وصحاحو ونقصوا الدهون اكثر من الناس اللي خداو الواي زائد البي سي ا والجلوتامين، واخا كانوا متبعين نفس البرنامج التدريبي، اي ان الواي زائد الكازيين اللي بجوجهم بروتينات كامله فراه كبروا اكثر من اللي خداو الواي زائد البي سي ا اي بروتين كامل ولكن غير جزء من الاحماض الامينيه الاساسيه. اذا تحيه للناس اللي تيقولك ان البي سي ا كيزيد الاستشفاء العضلي وكيقول لك ان البي سي ا كيعاونك تنقص الدهون. الدراسه كتقول لك العكس. اذا فالحكم ديالي واضح وباين البي سي ا، فالبي سي ا غير مضيعه للفلوس. دوزو دابا المكمل الرابع اللي هو الماس جينر. الماس جينر هو واحد التخليطه اللي كتكون عاليه في الطاقه صافي، فكيكون فيه واحد النسبه كبيره ديال الكربوهيدرات بطيئه الهضم وسريعه الهضم، ولا غير واحد فيهم على حسب الشركات على حسب لي فورمول، وكيكون فيهم واحد الكميه قليله ديال البروتين. اذا فلا خديتي ماس جينر فراك بحال خديتي واحد العصير فيه الواي والشوفان والعسل، جسمك ما غيفرقش ما بيناتهم للاسف. والحاجه الوحيده علاش ان هذا الماس جينر كيخدم غير حيت واحد المشروب اللي عالي الطاقه، اي انك كتدخل بزاف ديال الكالوريز، فبطبيعه الحال غادي تكبر اكثر من العادي. وبما انه كيكون على شكل مشروب فكيكون سهل على الناس انهم يدخلوا هذوك الكالوريز ماشي بحال اللي كلاهم. وعلى هذا الشيء فديما كنصح في الصفحه وديما كنصح الناس اللي باغيين يزيدوا الوزن على انهم يشربوا الكالوريز ديالهم اكثر من انهم ياكلوا. اذا الحكم ديالي على الماس جينر فهو بيان سور الماس جينر كيخدم، ولكن حتى هو بحالو بحال الكازيين فكيتقام عليا غالي الا شريته كمكمل، دونك نقدر نصاوبو غير راسي في الدار بحال اللي قلت لكم في الواي الشوفان والعسل. دوزو دابا المكمل الغذائي الخامس وقيله اللي هو البري وركاوت. البري وركاوت هو واحد المشروب اللي كنشربوه قبل التمرين باش يعطيني طاقه. وبطبيعه الحال فالوصفات ديال البري وركاوت كتختلف ما بين شركه وشركه، ولكن كيبقى العامل الاساسي والقاسم المشترك ما بيناتهم كاملين هو الكافيين، حيت هو الماده الوحيده اللي كتقدر انها تعطيني طاقه اكثر. اذا ففي البري وركاوت ديال الشركات كاملين فكيديروا الكافيين اللي هي الماده اللي كاينه في القهوه، وعاد كيبقاو يزيدوا بعض المواد على حسب النظره ديالهم ولا حسب المهم على حسب كل شركه وصافي. المهم الحكم ديالي هو ان البري وركاوت هو غادي ينفعك، فإلا عندك فلوس شريه، وإلا ما عندكش فقهوه كحله كافيه فغادير لك تقريبا 80% ديال الخدمه اللي كيديرها لك داك البري وركاوت. المهم ندوز دابا المكمل الغذائي السادس اللي هو حوارق الدهون او الفات بيرنرز، وتا هما بحال البري وركاوت فهو الحاجه الوحيده اللي كتخدم فيه فهو الكافيين، وكيبقاو بعض المواد اخرى اللي تقدر تخدم بلوز او موان. فعندي الكافيين والشاي الاخضر هما الحاجات الوحيده اللي غتقدر تعاوني، بما انهم كيسدوا الشهيه وكيخليو الجسم ديالي يحرق واحد الطاقه بشكل اكثر. الحكم ديالي بطبيعه الحال هو ان ما عندكم ما ديروا بلي فات بيرنرز، حيت الاغلبيه ديال لي فورمول كيكونوا زايدين فيهم شي مواد اللي ما عندكم ما ديروا بهم ما غاديش يخدموا لكم واللي كتخلصوهم للاسف. ولكن الا عندكم فلوس زايده فممكن انكم تشريو دي فات بيرنرز، حيت كاينين شي وحدين اللي زايدين فيهم بعض المواد او اعشاب طبيعيه اللي غادي تقدر تعاونكم ولو بشكل خفيف انكم تحرقوا اكثر او انها تسد لكم الشهيه بشكل فعال، وبالتالي فغادي تاكلوا قل وغادي تحرقوا اكثر وغادي نرجعوا لنفس الحاجه ديال حوارق الدهون. والحاجه الوحيده اللي كتحرق الدهون هي انني نحرق طاقه اكثر من اللي كناكل. دوزو دابا المكمل الغذائي الاخر اللي هو الكارنيتين، وغادي نحاول نبدا نزرب شويه باش ما يجيش فيديو طويل. المهم الكارنيتين هو واحد الماده اللي كيصاوبها الجسم من جوج احماض امينيه اللي هي الميثيونين والليزين. المهم الدراسات بينت على ان المكمل ديال الكارنيتين ملي كناخذوه بشكل كبير فهو كيحسن الجوده ديال الحيوانات المنويه، كذلك فهو عنده واحد التاثير صغير على حساسيه الانسولين وعلى نسبه السكر في الدم، ولكن الكارنيتين كمكمل فهو ما كيحرقش الدهون. وكاين واحد الدراسه الصراحه اللي بينت على ان الكارنيتين خلى الناس انهم يتحركوا شويه اكثر، وداكشي علاش كانوا حرقوا نسبه الدهون اكثر بقليل. ولكن هذه الاشاعه هذه جات حيت الكارنيتين كيخدموا الجسم باش يعاون الميتوكوندريات اللي هما الخلايا اللي كتنتج الطاقه على انهم يستعملوا الدهون ويحرقوهم باش ينتجوا الطاقه. ولكن هادشي بطبيعه الحال كيبقى غير اشاعه، بحيث ان الجسم ديال الانسان كينتج ما يكفي من الكارنيتين، وبالتالي واخا ناخذو من برا فما غيفيدنيش بشي حاجه الا في حاله اذا كان عندك شي مرض اللي جينيتيك واللي ما غيخليش الجسم ديالك انه يصاوب الكارنيتين من دوك جوج احماض امينيه. وندوز دابا المكمل
المكمل الاخر اللي هو السيلا او الكونجوجيتد لينوليك اسيد. هذا واحد الحمض الدهني اللي كيقول لك انه كيحرق الدهون، حيت على المستوى الجزيئي فهاد السيلا كيحفزوا واحد العائله ديال المستقبلات اللي سميتهم بي بي ار، واللي عندهم علاقه مباشره بحرق الدهون وباستعمال الدهون والسكريات في الاستقلاب اي في الميتابوليزم. ولكن حتى هذا الشيء كيبقى غير نظري، غير على الوراق، بحيث ان الدراسات القلال اللي دارت على هاد السيلا فبينات ان الاستهلاك ديالو كمكمل فما كيدير حتى تاثير. ولكن مازال خاص شي دراسات باش نقدروا نجزموا على السيلا. اذا فالحكم ديالي كيبقى هو انه ما عندوش باش يفيدكم حاليا تثبت الدراسات العكس. المكمل الغذائي الاخر اللي هو الكرياتين، وهذا تو فايت هضرت عليه. فالكرياتين واحد المكمل اللي داروا عليه بزاف ديال الدراسات، وكاع الدراسات تثبتت على انه امن للاستعمال، وبينت على انه كيساعد في التمارين وكيعاون العضله انها تنتج طاقه بشكل سريع، وبينت كذلك انه كيعاون الجسم انه يزيد الكتله العضليه. المهم الحكم ديالي على الكرياتين هو ان الكرياتين واحد المكمل غذائي اللي مهم ومفيد بزاف، وبالاخص انه رخيص. واللي بغى معلومات اكثر بطبيعه الحال فراه فايت هضرت عليه، وها هو الفيديونا اللي كنشرح فيه كلشي على الكرياتين. الاوميغا 3 طلع دابا نوب. المهم الاوميغا 3 واحد المكمل غذائي اللي كيكون عباره على الزيت ديال الحوت، وفي الدراسات تثبتت على ان المكمل الغذائي ديال الاوميغا 3 فهو مفيد بزاف للبنادم، فكيخفض النسبه ديال الدهون في الدم، وكينقص الاعراض ديال الاكتئاب، وكيساعد في تخفيف بعض الالام. المهم الحكم ديالي على هذا المكمل هو انني مزيان ناخذ الاوميغا 3، بالاخص الا ما كنتش كناكل بزاف ديال الحوت في النظام الغذائي ديالي. كومبليمون جاي اللي هو الملتي فيتامين، وكما باين من سميتو فهو ملتي فيتامين اي متعدد الفيتامينات او عديد الفيتامينات. المهم هذا واحد المكمل غذائي اللي كنلقى فيه واحد مجموعه ديال الفيتامينات اللي كيحتاجها الجسم ديالي، وكاين شي وحدين اللي تيكون فيهم حتى الاملاح المعدنيه اللي غيحتاجهم الجسم ديالي. الملتي فيتامين هو واحد من اكثر المكملات اللي كياخذوهم الناس في العالم، والقضيه هو ان اغلبيه ديال الناس محتاجينش ملتي فيتامين، حيت الا كنت متبع غير واحد النظام غذائي اللي مزيان شويه فغادي نكون كنوفر للجسم ديالي جميع الاحتياجات ديالو من الفيتامينات والاملاح المعدنيه اللي خاصهم. الحكم ديالي بطبيعه الحال هو ان الملتي فيتامين واحد المكمل غذائي اللي مزيان يكون عندي في الدار، ولكن اللي خصني ناخذه ونادابتيه على حسب النظام الغذائي ديالي. فمثلا الا كنت كناخذ بزاف ديال الخضر والفواكه فما غنحتاجش انني ناخذ ملتي فيتامين، ولا كاع حتى الا خديته فغادي ناخذ دي دوز اللي صغار وما نحتاجش انني ناخذهم يوميا. اما الا كنت داير واحد النظام غذائي اللي تيكون قاصح شويه وما كنكونش كناكل بزاف ديال الخضر والفواكه، فهنا من الاحسن انني نستعن شويه بهذا الملتي فيتامين باش نحاول نعطي للجسم ديالي الاحتياجات ديالو اللي خاصينه. واحد النقطه اللي مهمه هو انني ملي نكون باغي نشري ملتي فيتامين فنحاول نمشي للشركات الكبار واللي معروفين، حيت المشكل اللي كاين هو ان داكشي اللي مكتوب اللور ماشي ديما هو اللي كيكون في الكينه. ففي 2013 واقيلا كانت واحد الجامعه اللي هي Journal of American Medical Association. المهم في هذه الشركه كانت نشرات واحد المقال اللي بينات فيه واحد لاتاس اللي كانوا داروا على بزاف ديال لي ملتي فيتامين ديال بزاف ديال الشركات، ولقاو ان داكشي اللي في الكينات فكيتختلف على داكشي اللي اللور بواحد النسبه كتراوح من 9% حتى 140%، ولقاو كاع على ان شحال من ملتي فيتامين فيه تغيير كبير ما بين كل كينه وكينه، فكل كينه مختلفه على الكينه. المهم من 9 حتى 140% فرانا راك بحال اللي كتقمر ما كاينش زعما الضحك. المهم ما عليناش ندوزو المكمل الغذائي الاخر اللي هو الجلوتامين. المهم الجلوتامين هو واحد الحمض اميني اساسي مشروط، اي ان الجسم ديالي كينتجو عاده من غير الا كان مريض، وكيقولوا على انه كيعاون في الاستشفاء العضلي وكيعاون انك تبني واحد العضله كبيره. ولكن هادشي ما منوش، فهاد المكمل الغذائي كيقدر ينفع الناس اللي نباتيين اي اللي ما كياكلوش اللحم وما تياكلوش حتى مشتقات الحليب، حيت الجلوتامين كاين بشكل كبير في اللحم وفي البيض، وكاين بشكل اكبر بكثير في البروتينات ديال الحليب اي الواي والكازيين. الحكم ديال هذا المكمل هو انه ما كينفعش بطبيعه الحال من غير الا كنتي مريض شي مرض خطير، او الا كنتي مجروح مثلا واحد الجرحه كبيره ولا محروق حرقه كبيره ولا فيك السرطان او مرض السيده، فمن غير هذا الشيء جلوتامين كيبقى غير مضيع للفلوس. المهم ندوزو المكمل الغذائي وثاني واحد اخر اللي هو البيتا الانين. المهم هذا البيتا الانين هو واحد النسخه اللي مبدله ديال الحمض الاميني اللي سميتو الالانين. ملي كناخذوا هذا البيتا الانين فهو الجسم ديالنا كيحولوا الكارنوزين واللي كيتخزن في العضله، وهذا الكارنوزين اللي كتخزنوا العضله فكتفرزوا ملي كيبدا البي اتش ديالها يهبط، اي ان ملي كتبدا تعيا وكتبدا تفرز داك الحمض اللبني فهاد الكارنوزين كيجي باش يقاد شويه الدرجه ديال الحموضه في العضله. داكشي علاش الخدمه ديال هذا الكارنوزين هو انه يزيدنا شويه ديال لوندورونس في العضله، وكيخدم حتى كمضاد للاكسده وماده مكافحه للشيخوخه. الحكم ديالي على البيتا الانين هو انه مفيد وكيعاون شويه في التمارين. هاد البيتا الانين فهو واحد الماده كتكون في لي بري ورك اوت، ولكن انا كيعجبني ناخذه بوحدو، والسبب هو ان البيتا الانين حتى هو بحال
كرياتين اي انه كيبدا يتجمع في العضله لمده طويله، فكما قلنا كيولي كارنوزين وكيتخزن في العضله، اي انه ماشي ملي كنشربوا ديك الساعه كيخدم، لا بل الاستمراريه ديال البيتا الانين مع البيتا الانين كتولي تجمع، كيعاون ان العضله تولي عندها واحد النسبه ديال الكارنوزين عاليه. والسبب الاخر هو انه كيعجبني انني ناخذو على شكل دوزات صغار ويكونوا مفرقين، علما انني ملي كناخذ دوز كبيره وحده بحال اللي كاينه في البري ورك اوت فالاغلبيه كنبدا نحس بواحد الحكات، وهذه واحد الحاجه العاديه، فهذا واحد التاثير الجانبي اللي غير مضر بالجسم ديال هذا البيتا الانين واللي سميتو الباراستيجا. المهم عيت، ولكن ندوزو لواحد المكمل غذائي واحد اخر اللي سميتو الالسيتريلين. المهم الالسيتريلين هو واحد الحمض اللي كتحولو الكلوه للارجينين، والجسم كيستافد منه بشكل كثر على انك الا خديتي الارجينين. المهم الدراسات كتقول على ان السيتريلين فهو كينقص من العيا في العضله، وعلى انه كيزيد وكيحسن الاداء اللي هوائي ولا هوائي، اي الايروبيك بيرفورمانس والانايروبيك بيرفورمانس، والدراسات بينات على انه كيساعد ايضا باش يعالج ضعف الانتصاب. المهم الحكم ديالي لهذا المكمل الغذائي فتا هو مزيان، فكنصح به وكيكون اصلا في البري ورك اوت، ولكن انا الصراحه كنفضل ناخذه بوحدو، حيت لا دوز اللي مناسبه قبل التمرين فهي كتكون ما بين 6 و 8 غرام ديال السيتريلين، واذا كان الالسيتريلين مالط فخصني ناخذ 10 حتى 16 غرام بطبيعه الحال، وخصني ناخذو ساعه قبل الحصه. وغالبا لا دوز اللي كتكون في البري ورك اوت فكتكون فيهم غير 3 غرام، الحاجه اللي كما لاحظنا بعيده بزاف على لا دوز اللي خاصني ناخذ. المهم ندوزو دابا لاخر مكملات غذائيه اللي هما الاملاح المعدنيه، وبطبيعه الحال الاملاح المعدنيه كاينين بزاف، وغناخذ واحد اللي كنعتبره انا اساسي واللي كتسولوني عليه بزاف اللي هو الزنك. المهم الصراحه الزنك هو واحد تريس مينرال، اي واحد الملح معدني اللي الجسم ديالي كيحتاج غير واحد الدوز صغيره في النهار، داكشي اللي سميتو تريس مينرال، اي خصو غير العطراس، خصو غير الاثار ديال هذا. فالزنك واحد الملح معدني اللي كاين في الماكله، فكاين في اللحم الاحمر، كاين في البيض، كاين فواكه البحر بشكل كبير، وكاين حتى في المصادر النباتيه بحال القطاني، غير هو ملي كنجيبو مصادر نباتيه فتيكون ضعيف في الامتصاص. المهم فالزنك كمكمل غذائي مزيان الواحد ياخذو، غير هو يحظي باش ما ياخذش اكثر من القياس، بطبيعه الحال خصو يشوف على حسب الماكله اللي كياكل وعلى حسب لي دوز اللي كاينين في هذاك المكمل الغذائي. فإلا دخلت للجسم ديالي بزاف ديال الزنك فخصني نكون على يقين ان النسبه ديال النحاس غادي تهبط في الجسم، وكذلك النسبه ديال الحديد. داكشي علاش فالزنك خصني نحاول ناخذو غير الا كان النظام الغذائي ديالي ما كندخلش منه بزاف ديال المصادر ديال الزنك، ونحاول حتى المكمل الغذائي اللي غنختار اللي غيكون فيه الزنك يكونوا فيه غير دي دوز صغار باش يسمح لي انني نلعب به كما بغيت. المهم هي هذه صراحه الحلقه كانت المكملات الغذائيه، واخا كانت طويله شويه حاولت نغطي بزاف ديال المكملات الغذائيه، واخا ما نقدروش بطبيعه الحال نهضروا على كل شيء حيت كاينين بزاف ديال المكملات الغذائيه، حاولت ناخذ دوك اللي معروفين. المهم هو هذا كان معكم صابر من فيتنس بالدارجه، وغنبقى معكم ديما وبالدارجه. تهلاو.